بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. نحن الآن في عيادة الأنف والأذن والحنجرة المتعلقة بعلاج اضطرابات التنفس أثناء النوم والشخير، هذه بمستشفى الوسط المركزي. هذه العيادة افتتحت حديثا من أول شهر أبريل 2017. نقوم بالكشف عن الحالات وعلاج الحالات التي تتعلق بالشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. هذا الانقطاع طبعا هو يعتبر أحد أمراض اضطرابات النوم العديدة جدا المتعلقة بالجهاز التنفسي. احنا كيف نشخصه في المرض هدايا؟ طبعا المرض هدايا يحدث اثناء النوم، فلازم المريض يجينا في العياده في الاول، ناخذ مجموعه قياسات ليه كالطول والوزن ومحيط الرقبه، هل هو عنده امراض مزمنه او لا. بعد ذلك نحول المريض لتسجيل النوم او الاختبار النوم اللي هو يعرف باسم بوليسومنوغرافي. في هذا الاختبار نقوم احنا بوضع الاجهزه معينه باسلاك بتوصيلات معينه على المريض، منها توصيل رسم القلب، توصيل نسبه الاكسجين في الدم، فيه أحزمة تعتبر لقياس ارتفاع وكمية التنفس اللي يأخذها المريض أثناء النوم. في عندنا في أسلاك تانية تنحط على الأنف، وهذه تقيس ضغط وحرارة التنفس عند المريض. بكل هذه القياسات في الآخر خالص اللي يعطينا رسم معين على الكمبيوتر، نحمله على الكمبيوتر يعطينا رسم معين يوضح نسبة انقطاع التنفس أثناء النوم ونسبة الشخير لهذا المريض. يقسم المرض إلى بسيط ومتوسط وعالي. البسيط هو يعني أقل من 5 إلى 15 انقطاع تنفسي في الساعة. بالنسبة للمتوسط يحصل من 15 مرة إلى 30 مرة في الساعة، وبالنسبة للخطير جدا أو المتقدم اللي هو أكثر من 30 انقطاع في الساعة. بالنسبة لتشخيص المرض طبعا صعب إن هو المريض يحس إن هو عنده انقطاع تنفس أثناء النوم، فلهذا احنا نعتمد على الشريك الآخر للمريض، سواء الزوج أو الزوجة، هو اللي بيجينا ويقول لنا أن المريض هذا راهو يشخر، المريض يحدث له انقطاع تنفس وهو راقد. ممكن ساعات المريض يجينا يقول لنا يعني أصبحت ننام في الليل هلبة، في النهار هلبة قصدي، او انه مثلا يقول لك انا ما نرقدش كويس، نوض الصبح نحس في روحي اني ما كانيش رقدت. فهذه كلها اعراض تساعدنا احنا على تشخيص المرض، بحيث ان احنا نحول المريض الى عياده النوم. الامراض التنفس اثناء النوم طبعا مرض خطير جدا. ليش؟ لانه هو يؤدي الى زياده نسبه الحوادث والطرقات، يؤدي الى ارتفاع الاصابه بداء السكري، يؤدي الى ارتفاع ضغط الدم، الى الجلطات الدماغيه، سكتات القلبيه. كل هذه العوامل ممكن يصير للمريض لو هو ما تشخصش وما خدش العلاج المناسب. المرض هذا طبعا العلاج متاعه يعتمد على حسب كميه نسبه الانقطاع اللي عنده والوضعيه اللي فيه. يعني عندنا العديد من العلاجات اللي ممكن ياخذها المريض. مثلا عندنا تغيير الوضع، يعني لو مثلا المريض يصاب بهذا المرض اثناء نومه على ظهره، فاحنا ممكن نخلي المريض ينامش على ظهره بطريقه معينه فيختفي هذا المرض. او مثلا عندنا الحاجه الثانيه المهمه جدا هو استخدام الجهاز الضغط الموجب المستمر المعروف عندنا احنا باسم السباب، وهذا ممكن هو اكثر جهاز يستخدم الان في علاج هذا المرض، بحيث انه المريض يعني ياخذ جهاز معين يحطه في البيت عنده. الجهاز هذا موصل بخرطوم، والخرطوم موصل بماسك للوجه، بحيث ان المريض يحط عليه وجهه كل ما يجي ينام ضروري. في طبعا طرق ثانيه للعلاج، مثلا التدخلات الجراحيه زي اللوز اللحميه. هذه حاجات يقدر المريض يعني يتدخل في تدخل جراحي بحيث انه هو يصح المريض. طبعا ننصح المرضى كلهم انه طبعا معظم عندهم وزن زايد او مصابين بالسمنه، فهذا طبعا نحاولوا فيهم على اخصائيين التغذيه بحيث انه هو ينقص الوزن بتاعه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.